محفوظ قرباج زين. لا يعني c'est logique واش كان شوف، يقول هو من ناحية انه التحكيم قال لك ماشي انايا، قال لك la programmation، la dernière programmation، قال لك ماشي انايا، يعني الاتحادية هي اللي راهي تقرر لا، في شوف، البرنامج. هو واش هو يقول كامل صحيح. ها. هو في le fond، parce que y a deux aspects، كاين le fond وكاين la forme. Le fond، il a raison. البرمج la coupe، c'est la commission de la Coupe d'Algérie présidée par علي مالك، اللي هو كي كان الرئيس تاع الفيدرالية غايب قرر هاد les dates du 19 et le 20، وزيد عليها l'arbitrage، كاين une commission حاكمه l'arbitrage. هذه on est entièrement d'accord، ولكن sur le fond كيقول لك البرمجة الاخيرة ماشي انا. انا نقول له من هذا المنبر: يا سي قرباج، اذا انت راك خضرة فوق طعام والبرمجة الاخيرة ماشي انت، alors هاي ليك la preuve qu'il faut partir. Ça veut dire que انت خضرة فوق طعام، président de ligue، je décide pas de البرمجه. واش راني ندير في ال football؟ انا ما فهمتش. هو الى بصح سامحني يا رضوان، هاوليك la vérité، او يقول لك البرمجة الاخيرة تاع ال championnat ماشي انا. واش راك دير في بصح ال football؟ هو il a annoncé sa démission. شوف. قال بلي رضوان. أنا رايح. يا رضوان، ما نكذبوش على روحتنا وما نكذبوش على المناصرين. من زمان قرباج يمشي هراوراوة. انا نتحدى اي شخص يقول le contraire. هو كان يقولها روراوة من زمان، هو يجري في التليفون. اليوم قلت لك c'est un complot contre زطشي، parce que هاد الناس ils n'aiment pas le changement، ما يحبوش le positif. نقولك واش قلقهم؟ قلقتهم la DNCG اللي جاية العام الجاي. وشنو هي؟ المحاسبة والمراقبه. اللي ما عندوش cahier des charges يروح لداره. وان شاء الله الدولة والوزارة تاع الشباب والرياضة تعمل les mécanismes باش تعاون هاد le football يتنقى une fois pour toutes. Y en a marre من النفاق. واضح، نروحوا للتصريح.